السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك سيت ان فيديو باش نشوف واش هاد الوسيلة اللي لقيت واش مخدمة مزيان ولا لا. دونك ماشي مشكل. الوغ قلنا بقينا في لي بروبريتي ديال كوسينوس سينوس. دونك قلنا كنديرو ان سيركل تريغونومتريك بحال هذا اللي كنشوفو هنايا قدامنا. دونك هذا السيركل تريغونومتريك كنمشيو كنديرو فيه ان ابسيس كيرفيلين اكس اوتوماتيكمون لو موان اكس كيجي في الجهه الاخرى. الوغ كو شوف معايا مزيان هاد لو بوين هذا هو بي دومي. دونك الا نقصنا منه هاد لارك هاد لارك هذا يجي في هاد البليصه هادي. دونك هذا سي بي دومي موان اكس. دو ميم بور بي دومي بلس اكس. دو ميم بور بي نقصو منها اكس تعطينا بي موان اكس اوسي بور بي بلس اكس. الوغ كو ملي شدينا لو ساكل ديالنا اللي قدامنا دابا ودرنا هاد لي تروك هادو شنو غادي نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا بانه مثلا الا مشينا لابسيس كورفيلين اكس فوالا وقارناه مع لابسيس كورفيلين موان اكس. الا درنا لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال اكس على لاكس ديال لي زابسيس ودير موان اكس على لاكس ديال لي زابسيس نلقاو عندهم لو ميم كوسينوس دو le même cosinus. Donc le cosinus de x est égal au cosinus de moins x. Voilà. Et le cosinus de x est égal au cosinus de moins x. Alors que الا مشينا كنهضروا على السينوس ديال الاكس فوالا شوفوا السينوس ديال الاكس فين جا في هاد البلايصه الزرقاء اللي هنايا. ولو سينوس ديال الموان اكس غادي يجي في هاد البلايصه هادي. دونك غادي نلقاو بانه هاد لا ديستونس هادي هي نفسها هاد لا ديستونس هادي كو لا دوزيام الي نيجاتيف ولا بروميير الي بوزيتيف. الفرق بيناتهم هي موان، يعني السينوس ديال اكس والسينوس ديال موان اكس الفرق بيناتهم موان، يعني سينوس دو موان اكس سينوس دو موان اكس تيغال موان مضروبه في سينوس دو اكس. فوالا احنا دابا فهمنا علاش جاو هاد لي دو بروبريتي. دونك دابا ندوزو نشوفو دوطخ بروبريتي. مثلا انا ماغاديش نكمل الشرح ديال لي بروبريتي كاملين، مي غادي نعطيكم اون ايدي سور لافير وانتوما غادي تكملوا. شوف معايا مزيان مثلا لو بوين بي دومي موان اكس. بي دومي موان اكس مشينا درنا لا بروجيكسيون اورتوغونال ديالها على لاكس ديال لي زوردوني. شوف جينا في البلايصه هادي صافا. اجيك في البلايصه هاديك. دونك شوف معايا هاد المسافه هادي اللي من هنايا اللي من الصفر حتى لهنا حتى داك حتى لهاد لو بوين هذا اللي هو كحل. دونك شوف معايا تمايا من هنا حتى تمايا هي نفسها المسافه اللي كاينه عند الكوسينوس ديال اكس. يعني سينوس ديال بي دومي موان اكس تيغال ا كوسينوس اكس. سينوس ديال بي دومي موان اكس تيغال ا كوسينوس دو اكس. عاوتاني نمشي نشوف ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال بي دومي موان اكس على لاكس ديال لي زابسيس. شنو غادي تجيني في البلايصه هادي غادي تعطيني هاد لا كونتيتي هادي اللي هنا هادي غير هادي. دونك هاد لا كونتيتي راها قد شنو قد هاد البلايصه هادي. هاد البلايصه هادي شكون هي؟ سي لا سينوس دو اكس لان لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس ديال لي زوردوني ديال اكس سي سينوس دو اكس. وبالتالي فان سينوس ديال بي دو كوسينوس ديال بي دومي موان اكس تيغال سينوس اكس. اي فوالا. وفحال هكا كنبقاو نكملوا المقارنه ديالنا ما بين لي كوسينوس ديال بي دومي بلس اكس مع سينوس اكس وبي دومي بلس اكس مع كوسينوس اكس اكسيتيرا اكسيتيرا. هادي هي ليدي. فوالا. دونك دابا ندوزو نخدمو لابليكاسيون. Nous allons l'application calculer les rapports trigonométriques de nos réels suivantes. Calculer les rapports trigonométriques, c'est-à-dire que cette pi, je vais la cosinus sinus tangente, 5 pi sur 6 cosinus sinus tangente, 7 pi sur 6 cosinus sinus tangente, etc. etc. Donc d'abord, je vais vous montrer la première solution. La première solution وانتم حاولوا تخدموا الاخرين بلا ما تشوفوا السوليوشن من بعد نديسكوتو السوليوشن اللي لكم فيديو من بعد. دونك دابا من بعد ما تسالي الفيديو هذاك حاول تصايب الاخرين. دونك شو معايا مزيان هنا شنو دار الكوسينوس دو 7 بي كوسينوس دو 7 بي. دونك نخرج سميت هذاك الله يزال باش كنت خدام. دونك 7 بي قسمها لمن قسمها البي بي 6 بي. الوغ كو حنا كنعرفو بانه كوسينوس دو اكس تيغال كوسينوس دو اكس بلس دو كا بي. يعني مثلا ملي كيكون عندك هنايا ان نومبر بير فوا بي، مثلا هنا بحال اللي لقاو هنا لقاو ان نومبر بير فوا بي يعني 2 فوا 3 فوا بي. هذا كيمشي بحالو نابورت كيل دو كا بي لقيتيها زايده يحيدها. دونك شنو غتبقى لك؟ غتبقى لك كوسينوس دو بي. Et cosinus de 2pi d'après le tableau trigonométrique c'est moins 1. Aussi pour sinus de 7pi. Si sinus de 7pi c'est toujours sinus de x plus 2kp est égal à sinus x. ديما مثلا كتكون عندك واحد 2kp زايده على واحد لابسيس كتحيدها اوتوماتيكمون. سي اون ريغل. sinus de x plus 2kp est égal à sinus x. Cosinus de x plus 2kp est égal à
cosinus x. Voilà, donc cette p عاوتاني قسمناها ل p plus 6p. Voilà, 6p c'est un nombre pair multiplié fois p, donc هذا le nombre غادي يمشي بحالو, c'est 2 fois 3p, donc غادي يمشي هذا le nombre غادي يمشي بحالو, تبقى غير sinus p, sinus p c'est 0. De même tangente, طونجونت هنا كيختلف بواحد القضيه، هو انه طونجونت ديال x plus kp est égal à tangente de x. يعني مثلا n'importe quel nombre multiplié fois p ça fait كتحيدو، ماشي n'importe quel nombre، un nombre entier kp k fois p un nombre entier. مثلا هنا لقينا tangente de 0 plus kp، alors هاد 7p كلها تمشي بحالها، ماشي ضروري ان هاد لو نومبر اللي multiplié fois p يكون بير بحال السينوس والكوسينوس، لا في الطونجونت غير خصو يكون ان nombre entier. une fois c'est un nombre entier غادي يمشي بحالو، شنو غادي تبقى لنا 0، دونك سي tangente 0 tangente 0 سي 0. غادي نخليكم انكم تكملوا 5p sur 6 7p sur 6 3p sur 4 et moins 4p sur 3.